Après, maintenant, le cas de la libération totale et la libération partielle des apports en numéraire. D'abord, on chauffe certains cas particuliers. Il y a trois cas de la chauffe. On chauffe le cas de la libération avec retard, le cas du versement anticipé et le cas de l'actionnaire défaillant. Nous بداو بالكا الأول. Le cas de la libération avec retard. Maintenant, une société anonyme constituée par un capital de 400 000 avec une valeur nominale de 100 dirhams. Il y a 4 000 actions. La valeur nominale de l'action est 1000 dirhams. La direction de l'entreprise procède le 1/9/2019 à l'appel de troisième quart et accorde un délai de 15 jours. يعني دارت l'appel du troisième quart عطاتهم واحد délai ديال 15 jours باش يعطيو هاد الفلوس ولا هاد البارتي ديال الكابيتال اللي باقا. Tous les actionnaires ont répondu à l'appel sans aucun retard sauf un actionnaire A qui détient 500 actions. كلشي جاوب في الوقت الا واحد الاكسيونير اللي عنده 500 اكسيون في الشركه ما جاوبش في الوقت. Celui-ci, il va répondre à l'appel de la direction après 30 jours de la date limite fixée par la direction. يعني غيجاوب من بعد شهر. La date limite fixée هي le 15/9. La direction دارت l'appel le 1/1 et عطاتهم واحد délai ديال 15 jours. Donc le 15/9 هي la date limite ديال la libération des apports. قالوا لنا بلي les charges divers d'exploitation engagées par la société à cause de ce retard sont estimées à 100 dirhams et le taux d'intérêt de retard هو 10% 10% par an. يعني هاد لاكسيونير روتارداتير غتحسب عليه الشركه واحد لي زانتيغي دو روتار. سي نورمال انها تحسب عليه هاد لي زانتيغي دو روتار باش تامبيشي لي زوتر اكسيونير انهم يجاوبوا حتى هما معطلين، يعني باش يحترموا الديلي. نشوفوا لي زيكريتور كونطابل في لو 1/1 في لو 1/9 2019 قالوا لنا بلي لا سوسيتي دارت لابيل تروازيام كار، يعني غنديروا الديبي ديال الكونط 34 اكسيونير كابيتال سوسكري ابلينو فيرسي ب 100,000 100,000 هي الربع ديال 400,000 درهم اللي هو الكابيتال. في الكريدي كنديروا الكونط 11 اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي. قلنا ماشي كاع لي زاكسيونير جاوبوا، واحد لاكسيونير عنده 500 اكسيون ما جاوبش. دونك لو 15/9 نهار ديال لا ليبراسيون ما غتدخلش 100,000 في لا بنك، غتكون قل حيت واحد لاكسيونير راه ما جاوبش على لابيل. كي غنديروا نلقاو هاد لا سوم هي 1000. ديك 1000 هي 100,000 على 100 درهم على لا فالور نومينال، كنقصوا منها 500 هي هما لي زاكسيون اللي عند ا، كنضربوهم في لو ان كار حيت حنا درنا لابيل غير التروازيام كار غير الربع، ما غنحسبوش لي زاكسيون كاملين، راه ديجا درنا هو لا ليبراسيون ديال البروميير دوزيام كار. دونك كنضربو في واحد على 4 فوا 100 اللي هي لا فالور نومينال باش كنلقاو المونطون ديال 87,500. دونك نهار لو 15/9 يعني نهار لا دات ليميت اللي فيكساتها لا ديريكسيون باش دير ليبراسيون ديال التروازيام كار ما كتدخلش في لا بنك 100,000 مي قل حيت واحد لاكسيونير ما جاوبش على لابيل، بس ان اكسيونير روتارداتير. قالوا لنا بلي هاد لاكسيونير ما جاوب حتى من بعد شهر من لا دات ليميت، يعني في لو 15/10. هاد لو كونط ديال 34 كنا في لو 1/9 درنا ديبيتيناه ب 100,000 الوغ كو نهار لو 15/9 ما دخلاتش 100,000، يعني ما تسولداش، بقى فيه واحد المونطون، بقى فيه واحد لا سوم دارجون. سي ان سولد ديبيتور ب 12500، يعني بقى فيه واحد لا سوم دارجون 12,500. ديك 12,500 هي ديك البارتي او بيان ديك لا باغ ديال لاكسيونير ا اللي مازال ما جابهاش. في لو 15/10 عندنا اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي ب 12500 ديال مسيو ا اللي تعطل ما ليبيراش في الوقت. قالوا لنا كاينين دي شارج ديفير ب 100، يعني غنديروا الكونط ترانسفير شارج ديكسبلوطاسيون. سي نورمال ماشي الشركه اللي غتحمل ديك لي شارج مي غتردهم على ديك الاكسيونير، هو اللي غيسيبورتي ديك لي شارج. وكنلقاو لي زانتيغي دو روتار، قلنا حسبت عليه دي زانتيغي دو روتار ب 10% العام. دونك هو عنده 500 اكسيون، كنضربوها فوا 100 كنضربوها في 100 يعني لا فالور نومينال ديال لاكسيون فوا 1 sur 4 يعني في لو 1 كار فوا 30 sur 300 جور sur 360 جور، يعني في شهر في 30 يوم على العام كامل. اولا نقدروا نديرو 1 على 12 يعني شهر على 12 شهر فوا 10% كتجينا هي 104 104,166. هادو دي زانتيغي دو روتار، يعني كنديروهم في الكريدي ديال الكونط 73 81 انتيغي برودوي اسيميلي. اون كونتربارتي كنديرو لو كونط بنك.
شوفوا كان خصو يليبيري غير 12500 مي كوز ديال الغوطار اللي دار ولا خصو يليبيري 12704 يعني دار لا ليبيراسيون ديال 700 درهم زايده. دونك اون فوا كي درنا لا ليبيراسيون ديال ديك البارتي اللي بقات صافي الكونت 34 62 كيتسولدا صافي. قلنا هذا غير ستان كونت ترانزيتوار ستان كونت ديال لاكتيف سيركيلون كنديرو فيه غير ديك المونطون اللي دارت لها لونتربريز كتبان فيه ديك لا سوم اللي دارت لها لا ديريكسيون لابيل. اون فوا كيديروا لنا لا ليبيراسيون اون فوا لي زاكسيونير كيعطيونا الفلوس صافي هاد الكونت كيتسولدا. عندنا الكا ديال لاكسيونير ديفايون. لاكسيونير ديفايون شنو هو؟ نهار لا كونستيتيسيون كيجي واحد السيد كيقول لنا انا راه كندير لا سوسكريبسيون انني غنجيب واحد 10000 درهم نجيب واحد مليون كيدير لا ليبيراسيون ديال المينيموم ليغال يعني ديال 2500 درهم كتبقى له واحد 7500 درهم خصو يجيبها لونتربريز. ابري فاش كدير لا ديريكسيون لابيل دوزيام كار ما كيجاوبش على لابيل. لونتربريز كتسيطلو اون ليتر افيك اكيزو دو ريسبسيون كتقول لكم كوا راه الا ما جاوبتيش على لابيل ديال دوزيام كار راه غنبيعو لي زاكسيون ديالك. ابري 30 جور ما كيجاوبهاش صافي لونتربريز عندها الحق انها تبيع لي زاكسيون ديالها. لا لوا كيفرض على لونتربريز انها تصيفط له اون ليتر افيك اكيزي دو ريسبسيون تعلمو كوم كوا راه غنبيع لي زاكسيون ديالك الا ما جاوبتيش. كتسنى واحد المده ما جاوبش صافي كتبيع لي زاكسيون ديالو. نشوفو اكزومبل. La société Anonyme X a été fondée le 2/1/2018 avec un capital de 400 000 dirhams par émission d'actions numéraire de 400 dirhams. Et la valeur nominale de l'action est 400 dirhams. Libéré de un quart à la constitution. Les frais de constitution réglés par chèque bancaire s'élèvent à 8500. Le 1/5/2018, la société procède à l'appel du deuxième quart qui devrait être versé au compte bancaire de la société au plus tard le 31/5/2018. يعني عطاتهم شهر ديال الديلي. قالوا l'actionnaire Ahmed, souscripteur de son action, n'a pas répondu à l'appel du deuxième quart. Après la mise en demeure هي الإشعار الرسمي يعني كتصيفطلو واحد الإشعار رسمي par une lettre recommandée avec accusé de réception. La loi اللي كيفرض على l'entreprise دير هاد لي ديمارش كوم كوا راه غنبيعو لي زاكسيون ديالك إلا ما جاوبتيش. Donc après la mise en demeure le 1/6/2018, la société exécute le 1/9/2018 les actions de monsieur Ahmed. Il est vendu comme libéré de moitié par action pour 180 dirhams. L'action de 400 dirhams هي باعت les actions ب 180 درهم بعتهم لمسيو جلال. Les frais de vente du titre ديال les titres هما 360 dirhams hors taxe avec une TVA de 10%. La société prélève un intérêt de retard au taux de 10% long et récupère les frais engagés pour la vente. Le solde est payé par chèque de monsieur Ahmed le 25/9/2018. يعني حسبت عليه دي زانتيغي دو روتار. هاد لي زانتيغي دو روتار حسبتهم من النهار اللي صيفطات له لا لتر يعني من لو 1/6/2018 حتى النهار اللي كتبيع لي زاكسيون ديالو يعني من لو 1/6 حتى لو 1/9/2018 يعني 3 موا. بوندون هاد لي 3 موا حسباتو كوم اكسيونير روتارداتير. فو لي زيكريتور كونطابل عندنا في لو 1 قالوا لنا بلي داروا لا سوسكريبسيون ديال لي زابور عند الكابيتال هو 400000 درهم مي عطاوني غير لو انكار يعني المينيموم ليغال. دونك كنديرو الديبي ديال الكونت 34 اسوسي كونت دابور اون سوسيتي ب 100000 بقات لي واحد 300000. هاد 300000 كنديرها في الكونت 11 اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي يعني راه باقا واحد لا سوم دارجون ديال الكابيتال اللي مازال لا سوسيتي ما دارتلهاش لابيل. النهار ديال لا ليبيراسيون ديال بروميير كار كندير الديبي ديال لا بنك 51 حيت كيفيرسيو الفلوس في كونت بنكير لا سوسيتي باغ لو كريدي ديال الكونت 34 يعني دي فري دو كونستيتيسيون ب 8500. قالوا لي بلي لو 1/5 لا سوسيتي دارت لابيل دوزيام كار كندير ليكريتور ديال لابيل باغ لو ديبي ديال الكونت 34 قلنا ستان كونت ديال لاكتيف سيركيلون اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي اي نون فيرسي باغ لو كريدي ديال هاد الكونت هذا 11 هاد الكونت اللي كتكون فيه ديك لا سوم توتال اللي باقا ما درتلهاش لا سوسيتي لابيل. هنا دارت لابيل الدوزيام كار يعني 100000 دونك كنكريديتيه ب 100000. دونك هما داروا لا ليبيراسيون ديال البروميير كار يعني بقاو 3 د لي كار. كابيتال توتال هو 400000 درهم دونك بقات منه 300000 درهم. هي دارت لابيل الدوزيام كار مي قالوا لنا بلي واحد لاكسيونير سوسكريبتور دو سون اكسيون ما جاوبش يعني المونطون اللي غيدخل لا سوسيتي نهار لا ليبيراسيون ديال الدوزيام كار غيكون قل 100000. عندنا 1000 اكسيون 1000 اكسيون هي 400000 على 400
400 درهم هي لا فالور نومينال ديال لاكسيون، موان 200 اكسيون اللي هما لي زاكسيون ديال مسيو احمد، كنضربو هادشي في لا فالور نومينال فوا 1 sur 4 حيت درنا لابيل غير الدوزيام كار كتعطينا هي 80000. دونك لو كونط 34 نهار اللي درنا لابيل، يعني لو 1 5 2018 ديبيتا ب 100000، من نهار لا ليبيراسيون جاتنا غير 80000. دونك باقي واحد السولد ديبيتور ديال 20000. هاد السولد ديبيتور ديال 20000 راه هو ديال مسيو، هي ديك لابار ديال مسيو احمد اللي عنده 200 اكسيون. دونك النهار ديال ليبيراسيون ديال دوزيام كار غتكون عندي الديبي ديال لا بونك 80000 باغ لو كريدي ديال الكونت 34 80000. حنا درنا لابيل ب 100000 مي تكريدا غير ب 80000، يعني باقا واحد 20000 ديال مسيو احمد مازال ما درتلهاش لا ليبيراسيون. قالوا لنا بلي ابري لا ميزون دو مور لو 1 6 2018، يعني من بعد ما خبرات لا ديريكسيون مسيو احمد كوم كوا راه غتبيع لي زاكسيون ديالو اللي ما جاوبش، la société exécute le 1 9 2018 les actions de M. Ahmed et les vendait comme libérés de moitié par action pour 180 dirhams. M. Jalal et les frais de vente des actions هما 360 dirhams avec une TVA de 2%. Donc باعت لي تيتر ديالو après 3 mois ما صيفطات له لا ليتر، باعت لي تيتر ديالو قالوا لنا بلي باعتهم ب 180 درهم لاكسيون، عنده 200 اكسيون في 180 هي 36000. كتنقص منهم دي كوميسيون ديال لي فونت 360 لي فري دو فونت، وكتخلص واحد التيفي على هاد لي فري دو فونت ب 10% هي 36%. دونك كيبقى النيت هو 35614.80. نشوفوا لي زيكريتور، عندنا 51 لا بونك 35614 حيت هاد الفلوس دخلوا في الكونت بونكير ديال الشركه. عندها دي سيرفيس بونكير، يعني هاد لي فري دو فونت سو دي سيرفيس بونكير وخلصت عليهم واحد التيفيا ريكوبيرابل سور شارج، حيت لي سيرفيس بونكير سو دي شارج دونك كتخلص عليهم واحد التيفيا ريكوبيرابل سور شارج. اون كونتربارتي عندنا لاكسيونير 34 عندنا اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي 20000، يعني ديك السولد ديبيتور اللي كان بقى في الكونت 34 احنا ولينا كريديتيناه، يعني ديك الكونت هاد الكونت هذا 34 راه تسولدا كانت بقات فيه 20000 ها هي درنا لها ها هي كريديتيناها، دونك راه تسولدا يعني بقات واحد لا سوم دارجون ما بين 35000 و 20000. دونك راه باقا واحد لا سوم دارجون ديال 16000 درهم. هاد 16000 درهم ديال من؟ راه ديال لاكسيونير ديال مسيو احمد، حيت حنا بعنا لي تيتر ديالو قطعنا ديك البارتي اللي بقات، يعني ديك السولد اللي بقى في الكونت 34 يعني ديك 20000 مي بقات واحد 6000 خصنا نعطيوها له حيت ماشي ديال لا سوسيتي. هادشي علاش كنديروها في الكونت 44 سي ان كونت ديال باسيف سيركيلو، يعني لا سوسيتي خصها تخلص واحد لا ديت اونفير ديك مسيو احمد. قالوا لنا بلي لونتربريز هاد لي فري اللي خلصات كتامبيتيهم على مسيو احمد حيت سي نورمال ماشي هي اللي غتحمل ديك المصاريف. دونك كانوا هنا في الديبي غندير لهم لا كونترباساسيون في الكريدي 360 عندنا ايتا تي في ريكوبيرابل 36000 درهم، وكنحسبوا عليه لي زانتيغي دو روطار. علاش؟ حيت من لو 1 9 2018 حتى لو 1 من لو 1 6 2018 حتى لو 1 9 2018 حسباتو كوم اكسيونير روطارداتير، يعني بوندون ديك 3 موا اللي ما جاوبهاش كانت كتحسب عليه لي زانتيغي دو روطار. دونك كانوا عنده 20000 فوا 80 جور يعني فوا 90 جور يعني 90 يوم ولا 3 موا على 360 فوا 10% كتجينا هي 500 درهم، يعني حسبت عليه واحد لي زانتيغي دو روطار ديال 500 درهم. هادشي كامل كنديروه في الكريدي انتيغي برودوي اسيميلي، هاد لي شارج لي سيبورتات كتردهم عليه باغ لو ديبي ديال الكونت 44 لا سوم ديال هادشي كامل هي 896. دونك لو كونت 44 النهار اللي بعنا لي زاكسيون ديالو كانت فيه 16000، كيفاش درنا لامبيتاسيون ديال لي شارج وحسبنا عليه لي زانتيغي دو روطار يعني تكريديتا ب 896 درهم. دونك بقى فيه واحد السولد ديال 15104 درهم. هاد السولد اللي بقى هاد لو سولد اللي بقى هذا كنردوه لمسيو احمد، يعني كنعطيوه له كنخلصوه 44 كنعطيوه الفلوس ديالو اللي بقات في لا سوسيتي. هادشي علاش كنديرو الديبي ديال الكونت 44 هنا كان مكريديتي ب 16000، هنا درنا له الديبي ب 15104، يعني قل من هاد المونطون هذا حيت نقصنا هاد لي فري اللي خلصات لونتربريز يحسبنا عليه حتى دي زانتيغي دو روطار.
دونك كنخلصو كنعطيوه فلوسو صافي كيمشي بحالو. في لي بيلي كنديرو بايمون ديال لو سولد مسيو احمد باغ شيك نيميرو. نشوفو الريزولطا ديال مسيو احمد، يعني ابخي ما باعو لي زاكسيون ديالو وردو ليه، نشوفو الريزولطا ديال مسيو احمد. قالنا بلي احمد فيرسا في لا كونستيتيسيون لو انكار، et عنده 200 actions. Donc 200 actions fois 400 هي la valeur nominale ديال l'action fois le 1 sur 4، حيت هو عطا غير 4 نهار لا كونستيتيسيون، ما عطاش مثلا 2 كار ولا 3 كار، عطا غير 1 كار، غير لو 1 كار. دونك نضربو في 1 على 4، حيت هاد دوزيام ابيل اللي دارت ما جاوبش عليها. دونك بقى غير ديك المينيموم اللي عطا نهار لا كونستيتيسيون، يعني 200 fois 400 fois 1 sur 4 كتجينا هي 20000. مسيو احمد ردوا عليه ابخي، ردوا عليه لا سوسيتي عطاتو 15104، يعني كانت 16000 بقات، يعني فاش باعوا لي زاكسيون ونقصوا ديك لي فري كانت 16000 ونقصوا منها واحد لي فري دو غوطار اي لي فري لي سيبورطات لونتربريز امبيتاتهم عليه. دونك بقى له واحد السولد في التالي ديال 15104. هو خلص 20000 ردوا عليه 15000، دونك واحد البيرت ديال 4896 درهم. دونك هو خسر في هاد لافير. نهار الاول تونجاجا وعطاهم 20000، ابخي 3 موا ولا 4 موا ردوا عليه 15104، حيت ما جاوبش على لابيل الثانيه. يعني صافي باعوا لي زاكسيون ديالو وعطاوه فلوسو وغيمشي بحالو، ما غيبقاش اكسيونير معاهم. مي فاش عطاوه فلوسو ما عطاوهش 20000 كامله، حيت نقصوا عليه دي شارج وحسبوا عليه دي زانتيغي دو روطار. دونك بقات له غير 15104. دونك مسيو احمد في التالي خسر 4896.